اللي ما يسعى لي ما يستحقني. اليوم صرت أؤمن إن اللي يبيك بيظهر لك وبيسعى لك وبيتمسك فيك. ما هذا بيكون الشخص اللي يحارب بروحه ولا اللي يركض وراء أحد. العلاقات يا جماعة ما تبنى على طرف واحد ولا على شخص يعطي والآخر بس ياخذ. المعزة، التقدير، الحب، الاهتمام لازم يكون متبادل. كفى مبادرة لمن لا يقدر، كفى احنا نتمسك بمن لا يسعى. الحياة واسعة والأبواب مفتوحة. من أراد البقاء سيبقى دون تمسك، دون دعوة. واليوم قراري بسيط وواضح، من اليوم راح أتوقف إني أسعى لأي حد لا يسعى لي. لا أعطي أي استحقاق لمن لا يعطيني استحقاق، لأني أستحق الأفضل.